نكسر خاطري من شخص هو كانيتا. علاش نكسر خاطري منه؟ على خاطر كانيتا راني نعزه معزة كبيرة برشا. الطفل هذاك راني نعزه معزه، يعني اسالوا ابو اسماعيل في الدنيا، اسالوا انس الشايب، اسالوا البنات اللي جو في دبي اللي شافوني. كانيتا راني نعزه ونحترمه، يعني ما عندي حد في دبي غيره هو. معناها شفتوا انسان، يعني شو نقول لكم، طفل خايب، طفل محلاه برشا، طفل نعزه برشا وطفل نقدره برشا وطفل محترم واحترمني على الاخر. انوجعت انه كيفاش ما استنيت مساندة صغيره. انا قبل ما نطلع في ال live قلت كانيتا مش باش يدعم، فانت اليوم متابعينك ما بدهمش يقولوا ضحى خسرتك على خاطر دعم. انا طلعت وقلت كانيتا اليوم مش باش يدعم، وانا عارفه انه كانيتا مش باش يدعم، وعذرته على مشكلته.